حياة توفيق الدقن غريبة جدا. حياته ان هو اصلا بدل فائد هو نفسه. ازاي؟ ابوه خلف ولد سنة 1923، وكان متسجل في شهادة الميلاد فعلا بالتاريخ ده، بس الطفل ده اتوفى. بعدها بفترة خلف توفيق الدقن. بعدها بفترة اتولد توفيق الدقن اللي الممثل اللي احنا عارفينه. فابوه بقى قال لك ايه، لسه هعمل شهادة ميلاد جديدة، ده برضه واسميه توفيق، ويعيش بشهادة ميلاد اخوه اللي اتوفى. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس وتدوس لايك لو الفيديو عجبك. النهارده هنتكلم عن السيرة الذاتية لتوفيق الدقني. لتوفيق الدقن، اللي ما تعرفش عنه ان هو حفظ القرآن وكان ملاكم وكان لعيب كورة وممثل وخطاط ومجموعة مواهب كتيرة جدا. اسمه الحقيقي توفيق اسمه الحقيقي توفيق أمين محمد الدقن، مواليد المنوفية زي ما قلنا 3 مايو 1923. هو اتولد امتى فعلا بقى، اذا كان ده التاريخ بتاع ولادة اخوه اللي توفى الله يرحمهم هما الاتنين؟ هو اتولد بعد ده ب3 سنين. يعني زي ما هو كان بيقول كده، انا في 3 سنين في حياتي ما عشتهمش. هنجيب الحكايه بقى ان هو ازاي دخل نادي الزمالك او رفض نادي الزمالك. كان بيلعب كوره ورفض يروح نادي الزمالك. دخل نادي الزمالك في مفاوضات مع والده ومعاه ان هو ينضم لنادي الزمالك، لكن وقتها كان في مشكله كبيره جدا، ان لازم يخش نادي الزمالك ينضم للكليه الحربيه لمده 6 شهور على الاقل، ودي طبعا ساعتها لازم يحلق فيها شعره. وعشان ما يحلقش شعره توفيق الدين اللي كان معتز جدا بيه، قال لا مش هدخل، ودخل نادي السكه الحديد. يعني بالفعل كان بيلعب كوره في نادي السكه الحديد. طب بقيه الهوايات، الملاكمه والحاجات التانيه هنتكلم عنها في الحلقه الجميله جدا عن اسطوره الشر في السينما، او الشر الفكاهي في السينما، صاحب اشهر افيهات وصاحب اشهر لازمات، زي احلى من الشرف مفيش، واه يا والحاجات الكتيره جدا. وقبل ده كله جه ازاي التمثيل جه معاه، وعكس ما انت متوقع خالص، بالصدفه البحته. هو كان مركز في الكوره وقتها وما كانش بيفكر خالص في التمثيل. ف وفي مسرحيه يعني كان لروحيه خالد، وغاب فيها ممثل من الممثلين، فعن طريق احد اصدقائه طلب منه ان هو يكمل المسرحيه او يكمل ابطال المسرحيه، ويجي يمثل اليوم ده بدل من صاحبهم اللي غاب عن المسرح. بيطلع توفيق الدقن وبيكسب احترام الجمهور، والناس كلها بتحبه من وقتها، وقرر خلاص انه يكمل في التمثيل بعد ما لقى الاستقبال الجميل جدا من الجمهور وقتها. توفيق امين محمد الدقن، طبعا قلنا مواليد 3 مايو 23. ويعني اتولد فين بقى؟ في مركز بركة السبع تبع محافظة المنوفية. حصل على المعهد العالي للفنون، بكالوريوس فنون مسرحية، سنة كام؟ 1950. أول ما كان طالب بيعمل أدوار صغيرة بقى في السينما، وقتها فيلم ظهور الإسلام سنة 51. بعد كده راح المسرح، قعد 7 سنين، بعدين راح المسرح القومي وفضل عضو فيه لحد بقى حالته للتقاعد. يعني كل الفترة دي كان موجود فيه. كان ناجح جدا في ادوار اللص والبلطجي والسكير والعربيد، لدرجة ان بسطاء الناس وقتها كانوا بيصدقوا فعلا ان الراجل ده شرير، وكانوا بيكرهوه في الحقيقة لانه شرير في السينما. طبعا في ناس كانت يعني المليجي كانت ناس بتخاف منه، وزكي رستم وناس بتخاف منه او تكرهه. فكان الشرير وقتها الناس ما كانتش بتميز قوي، فكانت بتكره الممثل في الحقيقة. وقتها كان كده، فالجيل ده اتظلم جامد جدا على فكرة. يعني هو دلوقتي يتقال عليه عبقري وتفوق عن نفسه ووحش تمثيل وغول مسرح والكلام ده، لكن وقتها الناس كانت بتصدق الدور فعلا وبتكرهه في الحقيقة. طبعا هو بقى ليه جماهيرية كبيرة جدا بعدين لما الناس بدأت تفهم الفرق بين الشخص كممثل وبينه هو كواحد بيعمل أدوار يعني. اتوفت والدته اللي هي أصلا طبعا من الصعيد، من المنيا، وجت طبعا للعلاج للقاهرة وبعدين اتوفت. بيقال ان يعني آه، والدته زعلت جدا ان هي اعتقدت بالفعل ان هو شرير ولص وسكير. وفي احد الناس المهووسين بشخصيات الافلام
وهو ماشي بالعربيه بتاعته ففي الطريق، يعني في شارع عماد الدين تحديدا، ويعني ما لحقش الراجل يشرح له ويقول له ده تمثيل، ده مجرد تمثيل، وانا في الحقيقه ماليش دعوه بالكلام ده خالص. وكانت والدته قاعده جنبه، فسمعت ان ابنها الوحيد اللي هو طبعا توفيق الدين بيتقال عليه كده، وزعلت قوي ان دي تكون سمعته، مع ان دي مش سمعته يا حاج، ده لان دي مش سمعته هو. المشكله كلها هي فهم وتلقي بعض الناس للتمثيل. فلما الراجل ده احتد بقى على توفيق الدين بالكلام، والدته زعلت جدا وقال انها يعني اثر عليها جامد جدا الموقف ده. وبرضه بسبب المواقف دي كان ساكن في العباسيه في الاول، راح يشتري لحمه من دكان جزار تحت بيته على طول. فالجزار جري وراه بالساطور، لانه قال له لا انا ما بسمحش للصوص انهم يدخلوا المحل بتاعي. وفضل الراجل الجزار ده يبص لتوفيق الدين بشكل فيه شر كده، وشكل فيه يعني تحفظ انه عايز يتعارك معاه، لحد ما ساب لهم البيت ومشي. انت متخيل؟ مره واحد يحتد عليه في الشارع والجزار اللي تحتيه ما رضاش، والجزار اللي تحتيه ما رضاش يبيع له، ويقول له انا ما ببيعش الحراميه. يا باشا ده بيمثل دور حرامي. الناس زمان كانت طيبه قوي بصراحه. طبعا حياه توفيق الدين مليانه حاجات كتيره، يعني تمثيل في افلام ومسلسلات، بس اشهر حاجه تفوق بيها توفيق الدين، وهو طبعا اسطوره من اساطير التمثيل في مصر والوطن العربي وتقريبا عالميا. يعني اداء الراجل ده ينفع عالمي، شكله وسيم، وينفع برضه في ادوار الشر بره. التسريحه بتاعت شعره مميزه جدا، نبره صوته راجل تقيل بجد يعني. وبس اكتر حاجه بقى فيه يعني اتشهر بيها عن اي حد تاني، انه كان بيعمل لازمات. دايما كل فيلم يبقى ليه قول مقصور كده او قول مشهور عنه، والناس كلها تبدا تقلده. عبقري، دي عبقريه على فكره مش سهله. ازاي واحد ينجح له مثلا افيه او جمله يقلب الدنيا بيها، يقول لك انا عملت الجمله الفلانيه. عادل امام نفسه في بداياته اتشهر بجمله بلد بتاعت شهادات صحيح. جمله واحده صنعت نجوم، خلت الناس تركز مع عادل امام، يعني مش صنعت نجوميته، وبعد كده صنع نجوميته هو بادوار تانية. فهو كان بيعمل الجمله دي في كل فيلم ليه، انت متخيل؟ او في اغلب افلامه. ومن اكتر الممثلين اللي اتشهرت لهم جمل زي احلى من الشرف مفيش، ويا همبكه، وقالوا يا واستر يا اللي بتستر، ويا يا وخلاص يا نوسة هانت والنبي. دي جملة في فيلم بس خلاص اتشهرت، بقت حاجة أيقونية. كان لي جملة في المذنبين زي ما قلنا، فيلم المذنبون يا عيني علي، كان دايما يقولها. وأهلا فسهلا، أصلا وصلاة النبي أحسن، وصلاة النبي أحسن، حكمتك يا رب النملة طلع ليها أسنان، كان بيقول كده. والبالانس في الإكسلانس. حتى الجمل اللي كان بيرد فيها حتى على ابنه في فيلم على باب الوزير اللي كان طالع بدوره عادل امام، كان بيقولوا ايه؟ انا راجل لعين يا اخي. فطبعا حاجه رهيبه جدا، يعني كل افلامه فيها الجمل القويه دي. قلنا هو توفى سنه 1988 تحديدا في 26 11 1988 بمستشفى الصفا بالمهندسين، وكان عمره وقتها 65 سنه. وطبعا سبب الوفاه كان للاسف الشديد فشل كلوي. من اعمال بقى توفيق الدين، طبعا اعمال مش عايز اقول لك عددها، طبعا عدد ضخم جدا جدا كبير قوي من الاعمال بتاعته. ولكن اختصارا، في الخمسينات ظهور الاسلام والناس مقامات وصراع في المينا وخالد بن الوليد والسجن العذارى وسبع فندي، شيطان الصحراء، انا الشرق، سلطان، سر طاقية الاخفاء طبعا معروف جدا، فيلم اموال اليتامى، فيلم ضرب المهابيل، ارض السلام، اسماعيل ياسين في دمشق، شاطئ الذكريات، ابن حميد، وطبعا ودعت حبك، غلطة حبيبي، وأحبك يا حسن. في أفلام طبعا في الخمسينات كان أساميها كده، دلوني يا ناس. وفي الستينات عمل خلقال حبيبي، وألماظ وعبد الحمولي، من أجل حنفي، المشاغبون، العقلاء الثلاثة، أمير الدهاء، أنا وهو وهي، دعني والدموع، مال ونساء، نهاية الطريق، عبيد الجسد. في أفلام أنت يمكن أول مرة تسمع عنها أهو، المارد، واللهب، فتاة شاذة، رجل وامرأتان. وفي السبعينات عمل نهاية الشياطين،
امرأة في القاهرة، ليل وضبان. ليل وضبان ده جامد جدا، ليل وضبان ده جامد جدا على فكرة. في الثمانينات بقى الأقوياء، حسن بيه الغلبان، دائرة الشك، الخبز المر، على باب الوزير، حدوتة مصرية، البرنس، ملف في الآداب، المجنون، للفقيد الرحمة، حادث، النصف متر. ده كان آخر أعماله سنة 83. مسلسلات عمل أحلام الفتى الطائر مع عادل إمام، الحقيقة، ذلك المجهول، غريب في المدينة، محمد رسول الله الجزء الأول، مارد الجبل، والحائرة، ألف ليلة وليلة الجزء الأول، نهاية العالم ليست غدا، مسرحيات عمل الفرافير، انتهى الدرس يا غبي، سكة السلامة. طبعا سكة السلامة مش نسخة محمد صبحي، النسخة القديمة، المحروسة، البلدوزر. ويعني دي كل يعني جزء كبير من أعماله اختصارا، لأن أعماله كتير جدا. يتوفى توفيق الدين سنة 1988، تحديدا 26/11/1988، بعد ما عانى من صراع كبير جدا مع مرض الكلى لمدة سنتين، وطبعا مرض السكر. وكان آخر دور ليه في فيلم المجنون، وعمل مسلسل برضه يعتبر آخر مسلسل ليه اسمه بعد العاصفة، والاتنين اتعرضوا سنة 88 في السنة اللي توفى فيها.